السلام عليكم شباب. شوف سبحان الله، ذاك اليوم اشتريت طار اصور بيه زين، وما لحقت نزلت بيه فيديو، ما لحقت حتى اصوره ولا طلع ويا البستان. وهذا الثاني والله العظيم اليوم جاب لي اياه الصبح زين، هسه بالليل شوف وضعيته ما ادري كل شو ما بيه، بس هو ما غرد عند الطير. زين خليته بهالقفص حديد مؤقت، قلت احب له بقفص صياده. هذا موضوع شنو؟ يا طير اللي اجيبه. سبحان الله، ناس تقول نفس، زين نفس على المسكين اذا هيك بعد ما اجيب بلاوي ولا اجني خطيه. سبحان الله، فجأة عنده ماي وعنده اكل. الحمد لله على كل حال.